أعلنت المديرية العامة للأرصاد الجوية المغربية أنها تتوقع نزول زخات مطرية رعدية قوية وتساقطات ثلجية من اليوم إلى الأحد في عدد من أقاليم المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية أن زخات مطرية رعدية قوية بمستوى يقظة برتقالي من 20 إلى 35 ملم ستهم اليوم من الساعة 7 صباحا إلى 6 مساء أقاليم الصويرة، طنجة، أصيل، العرائش، آسف، الدار البيضاء الجديدة. كما ستهم تساقطات مطرية إقاليم الظلال، بني ملال، خريب، كخنف، رشيشة والحوز، تونات والخميسات من الجمعة على الساعة 6 مساء إلى السبت على الساعة 10 صباحا.